السلام عليكم. السلام على جميع المشاهدات، كنتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم السر ديال الشلاضه اللي كتجي بنينه ولذيذه فحال ديال الزنقه. وهادو كمكونات اوليه، وباقي المكونات غادي نوريه لكم ان شاء الله باش نبغي نتم الخلط ديال الشلاضه ديالنا. كمكونات اوليه عندي هنا 4 ديال البطاطات كبار، 3 ديال البربات، وعندي هنا الروز كلاصي، وعندي هنا 4 ديال خزويات. فهادو مقادير اللي انا بغيتهم، المقادير اللي بغيتو نتوما ديروهم. ان شاء الله غادي نسلق هادشي كامل، وهادو غنسلقهم بهاد الطريقه هادي، وغادي نرجع لكم ان شاء الله باش نوريكم باقي المكونات والعناصر ان شاء الله. انا رجعت لكم البنات. هنايا من بعد ما سلقات البربات سلقات بطاطا، وهنايا الروز حتى هو تسلق، و خيزو ديالنا حتى هو تسلق. ان شاء الله غادي نبدا باش نخلط الشلاضه ديالي. بالنسبه للبربه فغادي نستعمل فيها شويه ديال الخل، وغادي نستعمل البصله، ناخذ شي 2 معالق صغار ديال البصله، وغادي نستعمل شويه ديال الملحه، شويه ديال المعدنوس اللي قربته هنايا دايره من قبل، معدنوس مديروش القزبور. وغادي نستعمل هنايا السر ديال هاد الشلاضه باش كتجي بنينه هو الزيت ديال الطون. غادي ناخذ واحد المعلقه كبيره، بسم الله. والمايونيز، بالنسبه للمايونيز بالنسبه للناس اللي كيكون عندهم مثلا مايونيز قليل في الدار، فعندي لكم واحد الفكره انكم تزيدوا فيه الحليب كيولي كتير. ممكن تستعملي شويه ديال المايونيز وديري فيه الحليب ديالك وتحركيه، غادي يولي عندك كتير. اذا هنايا هيا صايبنا الباربه ديالنا اللي كتجي بنينه بطبيعه الحال. غادي ناخذ بطاطا. بالنسبه للبطاطا فانا حكيت البيض، غادي ناخذ واحد 2 معالق كبار. هذا هو السر ديال البطاطا باش كتجي معلكه وزوينه. كذلك شويه ديال المعدنوس، واحد المعلقه صغيره على حسب نتوما شنو دايرين. شويه ديال الملحه، ما غاديش نكثر منها لان كما كتعرفوا المايونيز اصلا كيكون مالح. تيكون مالح المايونيز، ما خصنيش نكثر. وهنايا غادي ناخذ واحد المعلقه كبيره ديال الطون. فانا هنا ما غاديش نستعمل المايس، ما متواجدات عندي، ماشي ضروري. الا بان ليا بغيت نزيد شي حاجه من المكونات نزيدها، ماشي مشكل. خاص اهم حاجه تجيني معلكه. انا بانت لينا باقا ما تعلكاتش ليا. نزيد القليل من الابزار، بسم الله. غادي نزيد شويه ديال البيض، كميزانك خاصها تبان لك، تعلكات لك. بسم الله. التعليكه ديالها بداك البيض محكوك مسلوق هي اللي كتخليها تجي بنينه. هنا غادي ناخذ الروز ديالنا اللي ما كتسلقيش بزاف، ما كتخليش حتى كيتسلق حتى كيولي مخسر، يكون شويه واقف ولكن طايب. بسم الله. غادي نزيد هاد شويه ديال المعدنوس اللي بقى عندي هنايا، نحاول نقص منه واحد شويه. ناخذ شويه ديال الملحه وشويه ديال البزار، والمايس عفوا المايونيز،
وكذلك طون. يعني هذا الشيء راه معروف عندنا كنديروه، ولكن ديك الزويته ديال الطون كيف ما قلت لكم هي البنه ديال هاد الوصفه هذه ديال الشلاضه. غادي نزيد واحد المعلقه ديال الطون. بسم الله. هي اللي كتبنن لينا هاد المقادير هذه كامله. خاصو يتجمع ليا هاد الروز هذا. بقى عندي هنا واحد شويه ديال البيض محكوك، غادي نزيدو في هذا الروز هذا. بسم الله. نزيد فيه شويه ديال المايونيز. يعني نتوما عينكم ميزانكم، تبان لكم المسائل تجمعات. الرز ضروري خصو يتجمع ليا، ما يبقاش مشتت، يتجمع مع بعضياتو. ونردو البال الملحه. ها هو وجد لينا الروز. دابا ان شاء الله باقي لينا هذا الخيزو. هذا الخيزو غادي ندير فيه واحد شويه ديال المعدنوس اللي بقى، وشويه ديال المليحه، شويه ديال الابزار، وشويه ديال الخل فقط شويه، وشويه ديال المايونيز اللي هو اللي تقريبا كيتستعمل في هاد الوصفه هذه كلها. بسم الله. وكذلك شويه ديال الزويته ديال الطون اللي قلنا هي الوصفه الرئيسيه ديالنا اليوم فقط. ها هو وجد عندنا هنايا. بالنسبه لهاد الشلاضه هذه يعني مطيشه والخس، فانا كتعجبني بزاف وكنبغي نزيدها في الوصفه هذه. كتعجبني الشلاضه اللي كنصايبوها دائما، كنديروها في المائده ديالنا المغربيه، اللي غادي نستعمل فيها شويه ديال الخل، شويه ديال المليحه، وشويه ديال الابزار. بسم الله. هذه ما ديروش فيها يعني ديال الطون، ما ديروش فيها السويته ديال الطون، فقط ديروها غير في المسائل الاخرى. هاهي وجدت عندنا هنايا. بالنسبه للبيض فانا يعني هاد الوصفه هذه مصاوباها غير للدار، يعني غادي ناكلوها غير حنايا، يعني غير في الدار، ما عندنا لا ضياف لا والو. فهاد البيض هذا كيعجبني ندير له هاد الشكل هذا اللي كتشوفوه، وكندير فوق منه المايونيز، كيجيني زوين ولذيذ وكيعطيني واحد الشكل زوين. واخا غادي ناكلو غير انا في الدار، ماشي ضروري يكونوا يعني الضيوف. فالطريقه ديالو كيف ما كتشوفوا، كنخشي هنايا الموس، او قبل عفوا كنحاول نحيد واحد الطريف من هذا الجانب هذا ومن الجانب الاخر. هذه علاش كنديروها؟ باش البيضه كتوقف لينا، ملي كنبغيو نوقفوها كتوقف لينا. اذا كنحاول نخشي الموس بهذه الطريقه هذه، ونقلبو على الجهه الاخرى، نخشيه شويه لداخل، يعني باش ملي نبغي نقسم البيضه تقسم ليا. كنبرك عليه شي شويه، كنحاول نخشيها على شكل مثلثات. يعني هذه فقط انا غير زدتها من باب المعرفه، لان هاد الشلاضه هذه يعني غير ديال مالين الدار، ما غاديش نستعملها للضيوف، هذه غير لينا حنايا فقط. غادي نضيف عليها غير هذا الشكل البسيط. بسم الله. فهكا كيجيكم هذا الشكل هذا، ممكن تزيني به الشلاضه ديالك ولو تكوني غير في البيت. ان شاء الله انا غادي نقاد هاد الامور هذه، وغادي نجيب البلاطو اللي غنستعملو غير في البيت باش نقاد فيه الشلاضه ديالنا ونوريكم الشكل الاخير ان شاء الله. خليكم معايا. كما كتشوفوا هاد البلاطو ديالنا ان شاء الله اللي غادي نقادو فيه الشلاضه ديالنا، فانا اقتنيته ب 13 درهم. فهذا كيتستعمل يعني الاسره او العائله يعني القريبه، ما كيتستعملش للضياف. فكما كتشوفوا هما اصلا يعني دايرين فيه يعني المكعبات واجده اللي غادي تحطوا كل بلاصه غتحطوا فيها يعني واحد الشيء.
بالنسبه للوسط كما كتشوفوا هنا هاد الدائره هذه اللي واجده، ما غاديش نحتاج انني ناخذ يعني زلافه وندير فيها باش ندير فيها الروز باش يتقلب ويكون على شكل دائري. فانا هنا موجدينها ليا، غادي نستعمل فقط القد المناسب، يعني ممكن جوج ياكلوا في هذا الطبق هذا. ومن بعد ملي يساليو تقدر تحط عاوتاني، او الا كانوا عندك يعني مقتاني جوج ممكن تحطهم لهم فيه. بسم الله. فانا وضعت هنايا الروز. كتجيكم صراحه عمليه وسهله جدا. غادي ناخذ البطاطا ديالي، فانا تذوقت يعني كل حاجه تذوقتها، واللي كانت ناقصاها الملحه زدتها فيها، واللي كانت ناقصه شي حاجه راني زدتها فيها بطبيعه الحال. بسم الله. كنحاول نوضع هنايا بطاطا على جوج ديال الجهات. بسم الله. صراحه هذه كتخليك يعني ما تتعبيش او تصبحتي على واحد الطبق اللي كبير، او فهذه يعني جد عمليه. بسم الله. وتا الشكل كيجي رائع جدا، يعني شكل مهم باش يقدر يخليك تاكلي، خصوصا الا كانت الشهيه ما كايناش. والشلاضه راه فيها منافع، والخضر فيها منافع جد كثيره للجسم. فقط ما كتاخديش واحد الوقت كبير يعني باش توجدي هاد الشلاضه هذه. وهذا هو الشيء المميز في هاد الطبق هذا، يعني اللي ممكن تقتنوه فقط ب 13 درهم. فانا في الاخير كيعجبني نوضع القليل من المايونيز فوق من داك البيض اللي كنديرو يعني كنوجدو. كيعجبني نوضع فوق منهم القليل من المايونيز. بسم الله. بهذه الطريقه هذه كيجي فحال شي كريم. فهذا هو الشكل النهائي للشلاضه. فكما كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي، والطبق جد مساعد. كنتمنى ان وصفه اليوم تعجبكم ان شاء الله. انتظروني وصفاتي يوميا كل يوم، فانا كنطبخ لكم وجبه يعني من الطياب اللي غادي نصايبو كنمثل لكم الوجبه. كنتمنى تعجبكم وتاكلوها بالصحه والراحه. الى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله. هذا هو الشكل النهائي ديال الشلاضه اللي كتجي راقيه بفضل يعني هذا البلاطو هذا اللي كيساعدنا على تنظيم الخضر وتنظيم كل حاجه بلاصتها. كنتمنى ان وصفه اليوم تعجبكم، وانتظروني في وصفات قادمه كل يوم بوصفه ان شاء الله. ما تنساوش تشاركوا وتضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم كل جديد وبالصحه والراحه.